Çok. صدق اول مره اخرج مع واحد. تكلمي جد يا منى؟ هو ايه يا اخويا ده؟ كل ما اقول لك حاجه تقول لي بجد بجد. اه بجد. بطمن بس. لا اخويا اطمن. اول مره اخرج مع واحد. عارفه انا جايب لك ايه؟ ايه؟ خاتم. ليه انا؟ اه وربنا يقدرني وغرقك ذهب ولبس وكل حاجه. امسكي يا بركه دعاكي يا امي. ربنا بعت لي الراجل اللي طول عمري بحلم بيه. يعني مبسوطه معايا منى؟ مبسوطه ولا متضايقه؟ يا اخويا تف من بقك. يعني ما انت شايف ان الفرحه مش سيعاني، بس لا مؤاخذه لازم امشي. ليه؟ اصل مش قايله لامي، وبعدين يعني قعدتنا كده وخروجنا مع بعض غلط. اه صح، صدقي كده انا احترمك اكتر واكتر. اشربي العصير بتاعك وبعدين نمشي. اشربي.